في هذا الزمن يمه وابوي الحج، حقيقة في هذا الزمن اللي جاي نشوفه الصعب جدا، والثبات على الدين صعب جدا. يطلع شاب من الجامعة وهو نظيف، ويروح للدائرة وهو نقي، ويدرس حوزة وهو راقي، ويطلع من الدنيا بهذا الشكل الجميل هذا. نهنيه، نقول له انت فزت، انت بمنزلة الشهداء. شوف ايش قد هسه وليداتنا، يمكن شوفوا الثمار اللي راح تترتب على تذكرة ابراهيم النجمي. شوفوا ايش قد ابنكم عظيم. انا اتكلم هذا حتى تشكرون الله، مو حتى تبكون وتنكسرون. اول نعمه تركها ابراهيم في نفوسنا هو الف بين قلوبنا اكثر. يمكن كانت الشباب شوية اكو ابتعاد، اكو واحد مشغول بدوامه، اكو واحد ما له خلق اخوه، اكو واحد شوية قلبه ثقيل على خيه. مو لما راح ابراهيم حسينا بقيمة الخوه، حسينا بقيمة العلاقة، ورجعوا. انا شفت بالفاتحة شباب صار لي 10 سنوات ما شايف، واسلم عليهم ويبكون ويحضنونا ويبكون. وهاي نعمه ابراهيم، نعمه التاليف بين القلوب، هاي نعمه يهنأ.